كتاب النهاردة اسمه لا تقتل الطفل في زوجتك للكاتب محمود توفيق. عزيز الزوج، انت بتشوف ان مراتك ست نكدية وزنانة، بس تعالى اقولك السبب النكد ده. سامعاك اللي بتقولي هتتفلسفي بقى. مراتك بقت جافة كده ومش زي زمان ايام الرومانسية، صح؟ وحاسس انك متجوز جعفر صاحبك، حاجة صعبة فعلا. انا حاسة بيك، بس بما انك اتدبست وخلفت او لسه مخلفتش او حسيت ان الدنيا بتضلم كده من كلام صحابك المتجوزين، كتاب النهاردة موجه ليك، بس بشرط انك تكون راجل متحمل قدر من المسؤولية ناحية مراتك وشريكة حياتك وبيتك. وده لان الكتاب موجه ليك كراجل حقيقي متزن قادر على الاحتواء والتفهم والدعم، عشان تخلي زوجتك أنثى حقيقية قادرة تسكن ليك وتطيعك عن احترام وحب ومحبة وأمان، مش على خوف واضطرار. وعشان انت الراجل، انت اللي تقدر تحقق ده وتخلي بيتك بيت طيب بحضورك فيه. طبعا انت بتسأل ايه علاقة الطفلة بمراتي وهقتلها ازاي يعني؟ اصبر عليا وهتفهم دلوقتي. مشاعر الأطفال الفطرية متوقعين الحب الغير مشروط من اللي حواليهم، ما يكونش حب متهدد بفقده في أي لحظة. لا، هم حاسين بأمان عاطفي، مستنيين من اللي حواليهم يفهموا بأقل تعبير وإنهم يقدروا ويعبروا عن اللي بيفكروا فيه بعفوية وتلقائية وبدون خوف. ومش منطقي بالنسبة ليهم إنهم يتقارنوا بحد، ومن حقهم يتدلعوا ويتمتعوا بصحبة اللي بيحبوهم. الميكس ده اللي بيخلي الأطفال تصرفاتهم تلقائية بريئة وجذابة جدا. وكل ما الشخص كبر وهو محتفظ بطفولة قلبه، كل ما كان محبوب وليه جاذبية كويسة جدا وقريب من اللي حواليه. وهنا هسألك سؤال: الراجل عادة بيفرح جدا لما تكون زوجته مؤمنة بيه ومحتاجة وجوده وشايفاه أحسن راجل في الدنيا ومفيش غيره، صح؟ صح، جميل جدا. وده بالظبط دور الطفلة اللي جواه، اللي هو لو حصل من جوزها خطأ يخلاه في موقع انتقاد من الناس وحست بتألمه من ده، هتقف معاه وتجيب له كل المبررات اللي تحفظ صورته قدامه وقدامها، وتخترع له أعذار وهتدافع عنه بكل الطرق. وده لأنها ممتلئة بدفاعه عنها وإنه عمره ما خذلها. لو كان بينتقدها في كل كبيرة وصغيرة وبيقلل منها قدام أهله أو قدام حد، هتشوف خطأه بدون أي تزويق، واحتمال تزوده في عينيه كمان. وهي نفس الطفلة اللي لو جوزها لو اتغير شكله ومبقاش مهتم بمنظره وبمظهره، هتشوفه توم كروز برضو. طب ليه؟ لاطمئنانها لتقبله ليها في كل تقلباتها الشكلية وشعورها بصدق ووفائه ليها. لكن لو هو من الأول محسسها التهديد إن هي لو فقدت أي شيء من جمالها هيزهد في حبها، فهي هتكون ملاحظة كل تغيير سيء فيه وشايفاه كمان بعدسة مكبرة. كمان عزيزي الراجل، موضوع علاقتكم بيبقى أحلى بيبدأ من عندك، وبيبدأ من مرحلة اختيارك لزوجتك أصلا من البداية، واللي مش هنفصل فيه كتير. بس مهم انك تدور على البيت اللي تقدر تسعده بسهولة، حد قريب من فكرك ورغباتك وتوجهك ومستواك. ما يكونش مثلا بيت طلباته المادية كتيرة، زي ان مامة العروسة بتقولك لا مش هنجيب لها شبكة اقل من بنت خالتها، لان غالبا ده نمط تفكير هتلاقي نفسك مسحول فيه على طول، مش مجرد شبكة هتجيبها. ففكر من البداية، هل هتقدر تتكيف مع النمط ده من البداية؟ تاني حاجة، ما ينفعش تقول لبنت عايز تتجوزها انا اتعرض عليا بنات اجمل منك ومستوى اعلى بس انا اخترتك عشان انت مؤدبة. من فضلك ارجوك، من فضلك سيبها في حالها. التنازل العظيم بتاعك ده، وما تقتلش انوثتها من قبل ما تتجوزها حتى، وما توافقش على واحدة شايف فيها عيب مش هتعرف تتجاوزه، وهتفضل شايف نفسك انك اتفضلت عليها لما قبلتها، لانها على بعضها كده بالنسبة لغيرك كانت هتبقى كنز، وده طلبه بالظبط. فما تسجنهاش انت معاك وتظلمها وتظلم نفسك من الاول. كمان اي راجل قبل الجواز محتاج ان يكون مؤهل لفتح بيت خاص بيه، هو يكون مستقل عن اهله ومن تدخلات اخواته وتحكمات مامته. لو مش قادر يستقل ولو مش قادر يكون مستقل عن اهله فده غير مؤهل للجواز. وفي نموذج بلاش منه خالص بتاع الراجل اللي لازم يكلم مراته قدام اهله بخشونه ويخليها تودي وتجيب عشان يبان قدام اهله ان هو راجل مسيطر. بس لا، كده لا راجل ولا مسيطر ولا اي حاجه، بالعكس هو هيسيبهم يفرضوا عليها صورة مسيئة جدا ما يقبلهاش حتى على أخته، وكده مراته هتشوفه تابع ليهم وهتكره زيارة أهله، والأهم هتفقد شعور الأمان بصحبته. والراجل لازم يفتكر كرامته زوجته من كرامته هو كمان، صورته كراجل في نظر مراته
بتتهز أول ما صورتها هي بتتكسر قدام الناس، لأن المفروض بالنسبة ليها الأمان والحماية. في حاجة بتحصل مع كتير من الناس بعد ما يتجوز، هي عاجباه كل حاجة، بس في حاجة كده قلقان من ناحيتها، انطباعه الأول عنها وليكن إحساسه إن هي جد قوي كده وملهاش في الهزار. مثلا كان طباع أولي كان مقبول تمام، بس الفخ اللي بيحصل واللي بيفضل يكرر الفكرة جواه وفي دماغه ويفضل يتعامل مع مراته على هذا الأساس لحد ما يتحول الأمر جواه إلى عقيدة، لحد ما إحساسه يأكد الشعور ده ويقولك أنا متجوز ست كئيبة يا ساتر، ده جوازة دي ولا تكفير ذنوب، وهكذا. مع إنه هو اللي عزز الفكرة جواه وجواها هي كمان، بدل ما ينزل لشريكته بشيء من الرحمة والحب ويفهم طباعها وميولها اللي ممكن تكون بسبب ظروف نشأتها المختلفة عنه. مش محتاجين نصدر أحكام ونصنف شركائنا، لكن محتاجين نفهمهم ونتقبل اختلافاتهم ونشوف مكمن الجمال في الاختلاف بدل التركيز على مساوئها، ونفكر ازاي ممكن نكمل بعض. وغير اختلاف الطباع، في اختلافات فطرية بين طبيعة الرجل والست، عدم فهمهم بيسبب مشاكل كتير. وأكبر الاختلافات دي إن الراجل بفطرته صياد، أما المرأة بفطرتها طاهية. بمعنى إيه؟ الراجل همه يرجع لأهله بالفريسة اللي بتمثل الكفاية والشبع والحماية، وفشلوا في ده والرجوع ليهم من غير حاجة من أكثر الأمور اللي بتألمه كرجل. وبطبيعة الحال مفيش صيد سهل، ومجرد النجاح في الصيد ده نهاية المهمة بالنسبة ليه يبقى في أعلى درجات الرضا خلاص. لكن الست هي طاهية مهما كان الصيد سمين، لو مفيش ملح مش هتعرف تطبخه. وبالنسبة ليها بداية وصول الصيد هو بداية المهمة مش نهايتها. تركيزها على تفاصيل كتيرة مهمة لإتمام المهمة، وده بيسبب خلافات كتيرة وسوء فهم كتيرة جدا بين الراجل والست. تلاقي الراجل راجع بخبر مفرح جدا بيمثل عنده صيد ثمين، في حين الست واخداه بالها من تفاصيل أكتر لسه مش موجودة. تسأله عملت كذا، طب هيحصل ايه في كذا، فيصور ويغضب ويحس ان هي بتدور على الناقص وبتقلل من جهده، وهي فعلا مش قصدها. لكن ده جزء من طبيعتنا كبنات وستات، بنركز على التفاصيل اكتر بكتير جدا من الراجل. وفعلا الصورة الكلية بدون التفاصيل ما تكملش، والتفاصيل بدون الصورة الكلية ما تكملش. ولذلك الحل بين الاتنين يتفهموا ويقدروا طبيعة بعض، هي تقدر أول اللي بيعمله وهو ما ياخدش كلامها على محمل عدم التقدير ولكن اهتمام أكبر. وده ياخدنا لنقطة مهمة جدا، وهي الاعتراف بالفضل. يعني زي ما تحب ان هي تقدر مجهودك وتعبك في الشغل عشانهم، انت كمان مهم قوي تقدر مجهودها، وما تفترضش ان اعمال البيت وتربية الاطفال سهلة ابدا على زوج، او ان نازلة في كتالوج. لا، في مجهود كبير جدا شاق عليها، وممكن يكون اكبر من مشقة عملك كمان في اوقات كتيرة. وممكن تجرب يومين بس، يومين قبل ما تنطق وتقول لا طبعا. مش هتستحمل وقتها لما بنتك او ابنك يضربوا بعض ويجي يشتكولك ان اخته كسرت سن القلم، ساعتها هتصدقني هتقطع شرايين ايدك. فلازم تقدر مجهودها وما تستخفش بيه، ولازم يكون في تقدير متبادل بينكم معترف بيه بالفضل بينكم. هسألك سؤال، لو ان شركة دولية فتحت فروع في قرى كتيرة وسابت الفرع الرئيسي بدون اهتمام، حاجة مش منطقية صح؟ كذلك إحسان الراجل للآخرين واهتمامه بأصحابه مع تركه لبيته بدون اهتمام ملوش أي معنى. بيتك أولى بالبر وبعد كده تيجي أي حاجة تانية. كتير من الأزواج عنده اتيتيود إن البيت للراحة وبس، زوجته تطلب منه يصلح حاجة في البيت إن شاء الله لمبة، بالنسبة ليه مأساة، وتبقى إنسانة مزعجة وزنانة. لو بتقرر الطلب مش معناه إن هي زنانة، لكن معناه إن الطلب ما تعملش فعلا، وهو مش هيتعمل لوحده أكيد. فإنك تحط الراحة رقم واحد ده اللي كان خطأ من الأول، ويخليك تتخنق من الأول وتزهق من كل طلب. أنت راجل البيت في الآخر مش ماكينة ATM. وكمان خليك حريص لما تكون موجود في البيت يكون لك حضور حقيقي في حياة زوجتك وولادك، تشوف احتياجاتهم وتشاركهم تفاصيلهم، تحضر معاهم السفرة، تعمل طيارة ورق لطفلك، تمسك لمراتك قماش بتقصه. الحب مش بالغزل ولا بالهدايا وبس، لكن بحضورك الحقيقي، وتقربهم منك يبقوا بيحكوا لك اللي بيحصل معاهم، مش بيحاولوا يخبوا عليك. وانت نازل هما مستنيين رجوعك، مش بيقولوا الحمد لله اخيرا. ده معناه انك تكون رجل حقيقي في بيتك، ويخليك اكثر رحمة وشعور بيهم، ويخليهم ممتلئين بيك
مش بيدوروا على اي اهتمام من عابر سبيل في حياتهم. نيجي بقى للحاجات اللي بتحرج شوية بس مهمة جدا جدا. هل تفتكر ان في راجل يحب يتعذب بحاجة بيكرهها في مراته وهي تقدر تصلحها؟ اكيد لا. جميل جدا. هل هي تحب ان هي تتعذب بحاجة فيه؟ اكيد لا طبعا. عشان كده الراجل ما ينفعش يكون غير مهتم بعيوبه ومش بيحاول يصلحها ومش مهتم بمنظره او بنظافته الشخصية، ومفروض ان شريكة حياته المفروض تتكيف مع ده. هي كده بينشأ جواها نفور وهي بتتحرك توضح لحد ما الامور تسوء تماما، فتضطر تلمح له فياخد الموضوع على كرامته. طب الصح قبل ما توصل للامر كده ان يكون حريص على ده من الاول، لان مفيش حد سوي يحب يتعذب بغيره، والاهم ولا حد سوي يحب حد يتعذب بيه. جميل جدا جدا. حاجة كمان مهمة بنغفل عنها هي اننا نحفظ جمال شريكنا في عينينا، ونحفظ عينينا على اللي منحبش نشوفه. وده يحصل باننا نحفظ خصوصية شريك حياتنا، باننا ما ندخلش عليه وهو بيقوم باي اعمال من حاجات النظافة الشخصية، او ندخل الحمام بعض على طول ونديه مساحة يتعطر ويتهيأ قبل ما نقرب منه، وهكذا. قولي لي عايزه ايه بالظبط؟ انطقي قولي عايزه ايه؟ عايزة ورد يا إبراهيم. نعم. عايزة ورد. إيه ما سمعتش؟ نفسي في ورد يا إبراهيم. وما تقولش بوكيه الورد ب20 جنيه والنص كيلو كباب أحسن منه وإنك شايف كباب رومانسي أكتر من الورد. انت مش بتجيب ورد ليه يا ابراهيم؟ يا ابراهيم ليه مش بتجيب ورد؟ اصل ممكن نفهم الراجل انه مش قادر يوسع على مراته، ماشي. مش قادر يوسع على مراته ماليا، ماشي. لكن غير مفهوم ولا مقبول ولا ليه عذر انك مش بتوسع عليها عاطفيا. يعني مفيش حاجة تمنع انه يجيب لها ورد او شوكولاتة حتى، ويقول لها كلام حلو ويطبطب عليه. على فكرة انا عايزة افكرك بنقطة في غاية الخطورة، والنعمة دي مراتك حلال مش حرام، وتتعامل معاها برحمة ولين، وتاخدها في حضنك وتخرجوا على الكورنيش عادي وتسمعها باهتمام، وتحزن لحزنها وتفرح لفرحها، وتمدح في شكلها ولبسها وجمالها واختياراتها، وتشجعها على الاهتمام بنفسها وتعزز فيها أنوثتها. لكن الجفاف والانتقاد وعدم الاهتمام أصلا، أو الراجل لما يشوفها بتعمل حاجة جديدة أو تطلب منه يقولها كلمتين حلوين يقولها مش كبرنا على الكلام ده يا ام العيال، ده كده بتقتل أنوثتها حرفيا وبيحولها لست جافة. الراجل نفسه هيفتقد أنوثتها، وبعدين يقولك هي الست الأنثى اللي كانت معايا راحت فين؟ راحت فين أنوثتها؟ وبالشكل ده هتلاقي الزوجة بتعاني من حرمان عاطفي شديد، على الرغم ان هي متجوزة، ورغم ان ده احتياج اصيل متأصل عندها زي حاجة الراجل للمتعة الحسية مع زوجته. وده ياخدنا للنقطة المهمة ان في كتير من الرجالة ما يعرفوش احتياج زوجاتهم جسديا، وان طبيعة الاستمتاع عندها بتختلف عنه كطبيعته كرجل، بل مش بيفكر فيها كطرف ليه حق الاستمتاع اصلا. وبينتهي بيها الحال ان هي ست متجوزة لكن حاجتها الجسدية غير مشبعة. والحقيقة ان الاشباع العاطفي والحسي من قبل الزوج مش من باب الفضل، من باب الحقوق الاساسية، وان القصور فيها بيكون خادش لرجولة الراجل. طبعا تلاقيك بتزعق دلوقتي وبتقول له كل حاجة انا مفيش حاجة، كل حاجة انا اللي اعملها، هي فين؟ اهدى بس. الحقيقة هو كتاب موجه للرجال فقط ومش بيتكلم عن الست في اي حاجة خالص. ولكن اوعدك الملخص الجاي هقدم لك كتاب كيف تبنين بيتا سعيدا، وده الملخص اللي هيكون خاص بالزوجة فقط، مش هيخصك في اي حاجة. بشكركم واتمنى ان انتوا تشتركوا في القناة وما تنسوش تفعيل زر الجرس والضغط على سبسكرايب.